بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي يطلع في شهر ربيع الأول قمر نبي الهدى وأوجد نوره قبل خلق العالم وسماه محمدا وأخرجه في آخر الزمان كما قدر وأبدا وألبسه خلات الجمال التي لم يلبسها أحدا فولد بوجه نقجل قمرا وفرقدن له الذي توسل به آدم عليه السلام وافتخر بكونه والدا واستغاث به نوح عليه السلام فنجا من الردى وكان في سلب إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار فعاد وصار لهبها مكمدا ورأت أمه آمنة رضي الله عنها حين حملت به ملائكة السماء مددا ودخل عليها الأنبياء وهم يقولون لها إذا وضعت شمس الفلاه والهدى فسميه محمدا. قال الله عز وجل لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. وربي عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال كنت نورا بين يدعي الله عز وجل قبل ان يخلق ادم عليه السلام بألف عام يسبح الله ذلك النور وتسبح الملائكه بتسبيه فلما خلق الله تعالى ادم عليه السلام ألقى ذلك النور في طينته فاهبطني الله في سلب ادم عليه السلام الى الارض وجعلني في السفينه في سلب نوح عليه السلام وجعلني في سلب الخليل ابراهيم عليه السلام حين قذف به في النار ولم يزل ينقلني يا ربي من الاسلاب الكريمه الفاخره الى الارحام الزكيه الطاهره حتى اخرجني الله من بين ابوي ولم يلتقيا على قط صلى الله <سؤال> على محمد صلى الله <سؤال> عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وسلم انت تتلع بيننا في الكواكب كالبدور بل باشرف منه يا سيدي خير النبي الصلاه على النبي والسلام على الرسول الشفيع الابطحي والحبيب العربي انت ام ام ابو ما راينا فيهما مثل حسنك قط يا سيدي خير النبي الصلاه على النبي والسلام على الرسول الشفيع الابطحي والحبيب العربي أنت منجينا غدا من شفاعتك الصفا من لنا مثلك يا سيدي خير النبي لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله ارتكبت على الخطا غير حصر وعداد لك أشكو فيه يا سيدي خير النبي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله إن أَنَا نرجو إلى كأس حولك للعطاش يوم نشر كتابي يا سيدي خير النبي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الشفاعة بلنا في القيامة مشفقا واهلنا الله يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الابطحي والحبيب العربي الصلاه على النبي كل وقت دائما لاح نجم في السماء سيدي خير النبي الصلاه على النبي فالسلام على الرسول الشفيع الأبطحي والحبيب العربي